نريد من الله ومنكم تفزعون لهذا الزلمة. والمالت وانت تدري الدنيا من تميل، ثقيلة حمولها وبس بالرجال تعيل. كنت اكرف وحط لا اقدر ولا تشيل، وهسه بطرق الجيتك بيهن والديانة بباب البيت. هذا الزلمة كان من اهل كربلاء اللي الناس تحلف بيهم، عنده خيره من الله ومحل مال مخضر وخيره من الله، وبسبب الدين بالدين بالدين اتعزل المحل وانطلب 15 مليون، ومن ذاك الوقت لهذا الوقت معلعل بين الديانة وكلها تقول له الطينة، وهو عزيز نفس ويقول أنا صعب أروح وأدق باب واحد. للمعلومة مدعوم، وأقول له ليش ما تروح تاخذ فصل من الدعمك؟ يقول لا حرام، يمكن هو هم ما عنده، فخاف حرجه من الزنبابه، والفصل اليوم خاف يعطيني اياه مو من قلبه ويصير اذيه على اطفاله وعيالي. شغل يعني هم بعد حسيت بيه ما بكفايه، واهل الخير موجودين اللي عنده لا يقصر، لله هي مو الواحد. يعني انا شلون طلبت بسبب ظروف عملي وهاي بعد بسبب دين الناس. اي والله بسبب دين الناس، ومو هين علي والله، يعني مو هين علي اقول الواحد. اي صعبة تدق والله صعبة والله يعني صعبة تروح الواحد تقول له والله صعبة، وهاي بعد الحياة تحكم على اي انسان. مو هين على الانسان، يعني الانسان مو هين علي والله، هاي مو هين علي. صح والله. زين هذا اللي دعمك ما ناوي تاخذ فصل؟ لا يا ابو شاغل ما عنده، حتى لو يجي شاغل هم يقدر يدعي علي، لو اخوي يدعي علي، لو عياله تدعي علي. وانا هذا حالي والله، ما لو عندي شيء ابيعه لا والله ما اطلب اي مناشده، بس ما عندي شيء ابيعه، شو ابيع؟ ابيع عيالي، ابيع اذاني، ابيع جسمي. حتى جاي نشوفه هو البيت فارغ كل شيء. تعال شوف، ما انت ما طبع جوا والله، ما طبع جوا. طب شو كنتاري والله هيك الارض اكلتنا، الارض اكلتنا والله، الارض مبين البيت فارغ كل شيء ما بيه يعني. والله قانعين، بس خل تخلص دين الناس والله قابل بحياتي، انا قابل الحمد لله واشكر، اقول هذا حالي وهذا اللي الله كتبه لي، قابل انا بكل شيء، وانا الحمد لله واشكر من نوع الصبور. والنعم بالله. يعني صابر على نعمتي، عيالي الحمد لله صابرين. اهم شيء الدين. والله بس ارتاح، ثق بالحسين من الشهر الخامس لحد اليوم والله هذه رجوع على الله، وابكي بالكل ابكي. بس الناس قاعدة تدق بابي، يعني بين فترة تدق بابي. شو اقول للناس انا؟ كل يوم باشر والله واحد ماشي بالعباس. سلام. والله قال لي ها حجي ياس، قلت له والله جاي ازور ادعي من الله، اخر شيء اخر كلامي له موجود والرجال حيرزق، قال لي خلي العباس بعينك وثي مال له. يا اهل الخير بعد الكلام واضح قدامكم، وبعد ما بقى غير لفتة رب العالمين وأنتم، ونريد فزعتكم لهذا الزلمة. إلى 15 مليون على أهل الخير مو هواي، وإن شاء الله أهل الخير موجود.